تحت شعار العمل الاجتماعي والتضامني أساس التنمية. عاشت الجماعة القروية شراط التابعة لعمالة إقليم بن سليمان يوم السبت 5 ماي 2019 بالمركز الصحي لجماعة شراط على إيقاع حفل إعذار جماعي بالمجان لحوالي 87 طفلا وقافلة طبية متعددة الاختصاصات استفاد منها زهاء 1000 شخص من سكان الجماعة القروية شراط والمناطق المجاورة. استفادوا من كشوفات مجانية في عدد من التخصصات الطبية، وذلك بتنظيم من جمعية اليد الطيبة للتكافل الاجتماعي بشراط وجمعية بسمة للتنمية الاجتماعية شراط، وبتعاون مع الطاقم الطبي المشرف على عملية الإعذار تحت إشراف الدكتور رشيد بن عمي، وجمعية كوثر لحماية الطفل والجمعية المغربية للمساعدة الطبية، وبشراكة مع المجلس الجماعي لجماعة شراط، وبتنسيق مع المندوبية الإقليمية لوزارة الصحة. في البداية أتقدم بجزيل الشكر لكل وسائل الإعلام الحاضرة معنا اليوم من أجل تغطية هذا الحدث المهم والذي يتعلق بتنظيم قافلة طبية من طرف جمعية بسمة بتنسيق وشراكة مع جماعة شراط. الهدف من هذه القافلة هو تقريب الخدمات الطبية من المواطنين، وقد لقيت هذه المبادرة التي أعتبرها يعني مبادرة اجتماعية، يعني يعني استحسانا كبيرا لدى ساكنة إقليم بن سليمان بصفة عامة وجماعة شراط بصفة خاصة، خصوصا أن مثل هذه الالتفاتات التضامنية والاجتماعية والإنسانية في نفس الوقت ما يمكن لها أن تخلف واحد يعني يكون عندها واحد الوقع حسن في نفوس المواطنين. تضمنت هذه المبادرة الإنسانية نفسها يعني توزيع مجموعة من الأدوية بالمجان، وذلك يعني حسب الوصفات الطبية، وقد استفاد منها أزيد من 600 شخص من مختلف الأجناس، وأكثر من 120 طفل يشرف عليهم واحد الطاقم طبي يعني مختص سواء في عملية الختانة أو في عملية ديال الجهاز، يعني عملية فحوصات متعلقة بالجهاز الهضمي أو التوليد أو عملية التوليد إلى غير ذلك. إذن سوف أستغل أيضا هذه الفرصة ليس كرئيس عن جماعة شراط ولكن كنائب برلماني ليوجه رسالة إلى إخواني وأصدقائي ورؤساء الجماعات الترابية، نطلب منهم أنهم يعني بحال هاد المبادرات هذه يعني خصهم يشجعوها وينهجوا سياسة بالطبع سياسة القرب مع المواطنين، ويكون عاوتاني واحد الانخراط جاد في التوجه الكبرى ديال جلالة الملك نصره الله الذي أوصى بالمواطن حسنا بالمواطن الضعيف. وشكرا. وتندرج هذه القافلة ضمن الأنشطة الاجتماعية للجمعية المنظمة لهذه القافلة، والتي دأبت أطر هذه الجمعيات على تنظيمها بجانب عدد من الأنشطة الثقافية والفنية والرياضية، والتي تروم بالأساس إلى تقديم الخدمات والمساعدات الطبية للفئات المعوزة والفقيرة، حيث شملت الخدمات الصحية لهذه القافلة مختلف التخصصات بما فيها الطب العام والأنف والحنجرة والأذن وطب النساء والجهاز الهضمي وطب الأطفال وأمراض القلب والشرايين وطب الجلد، بطاقم طبي متكون من 30 طبيبا أشرف على كل هذه التخصصات والكشوفات، بالإضافة إلى الطاقم الطبي والتمريضي التابع للمركز الصحي بشراط، ناهيك عن طاقم تنظيمي متكامل من أطر الجمعية المنظمة أشرف على عملية تنظيم المستفيدين من هذه الحملة. كما تم بالمناسبة توزيع
الألبسة والهدايا على الأطفال المستفيدين من عملية الختان. العزيري بوزيان رئيس جمعية بسمة للتنمية الاجتماعية بشراط. هذه المبادرة كتنظمها جمعية بسمة للتنمية الاجتماعية وجمعية اليد الطيبة للتكافل الاجتماعي. بطبيعة الحال كاين شراكة مع المجلس الجماعي لجماعة الشراط والمندوبية الإقليمية لإقليم بنسليمان وجمعيتي كوثر لحماية الطفل والجمعية المغربية للمساعدة الطبية. حنان الشيبي رئيسة جمعية اليد الطيبة للتكافل الاجتماعي بشراط. اليوم كما كتشوفوا كنظموا بالتعاون مع جمعية بسمة للتنمية الاجتماعية بشراكة مع المجلس الجماعي للشراط ومندوبية وزارة الصحة بإقليم بنسليمان وكل من جمعية كوثر لحماية الطفل والجمعية المغربية للمساعدة الطبية. هذه القافلة الطبية المتعددة الاختصاصات اللي غادي تضم بحول الله إن شاء الله كل من طب العام وطب الأطفال وطب النساء، بالإضافة إلى حفل إعذار مجاني اللي غادي يستافدوا منه 80 طفل. اللي اليوم الحمد لله توفقنا في أننا في هذا الأسبوع الفائت أننا درنا لهم التحاليل الطبية اللازمة للاستفادة من عملية الإعذار، بالإضافة لأننا شرينا لهم الألبسة التقليدية ومجموعة من الألعاب وكما كتشوفوا تنظيمات. كنتمنوا أن كل شيء إن شاء الله يدوز بخير وعلى خير. وشكرا للحضور ديالكم والتغطية الإعلامية. شكرا لكل الفاعلين الجمعويين والسياسيين والمجتمع المدني اللي ساندونا وقفوا معنا خلال الإعداد لهذا الحدث واللي راهم معنا اليوم. شكرا للجميع. وقد تفقد عامل إقليم بنسليمان السيد سمير اليزيدي رفقة السيد سعيد الزيدي رئيس جماعة شراط الأمكنة التي أقيمت بها هذه القافلة، كما قام بجولة في جميع المرافق المخصصة للقافلة من قاعات استقبال المستفيدين وقسم الكشوفات الطبية والصيدلية، حيث قدمت للسيد العامل بهذه المناسبة جميع الشروحات المتعلقة بحيثيات العملية الطبية والتمريضية المخصصة في هذه القافلة وفي عملية الختان من طرف الدكتور رشيد بن عمي وباقي المشرفين على سير هذه القافلة الطبية. هذه مبادرة تدخل في إطار واحد الحملة كانت مبرمجة باش تكون في خلال شهر 6 أو 7، وارتأى السيد رئيس مجلس القروي اللي هو الشراط سعيد الزيدي أنه ينظم هذه الحملة قبل مناسبة بحلول شهر رمضان الكريم. وكصفتي طبيب رئيسي على بوزنيقة أنا كنجي مع الوفد هنايا طاقم طبي كنشرفوا على هذه الحملة اللي تيدخل فيها عملية الختان وعملية فحص الثدي وفحص المرأة الحامل وإضافة للطب العام. الدكتور رشيد بن عمي الرئيس المؤسس للقافلة الطبية صداقة بلا حدود للختان بمدينة سلا. كنقوموا بهذه العملية ديال الإعذار جميع الأطفال في مختلف مناطق بالمغرب على مختلف مستواهم في السن، كذلك بطلب من جمعيات المجتمع المدني في كل المناطق. واللي كنقوموا به هو الشروط اللازمة اللي خصها تكون أن الطفل خصو يكون في صحة جيدة ولا عنده ملف طبي خصنا نطلعوا عليه قبل من عملية الختان، والطفل خصو يقوم بالتحليلات الطبية حتى نعرفوا بأن الطفل بإمكان ديالو باش يقوم بالعملية ديال الختان. من ناحية الأطفال اللي كيكونوا عاديين طبيعيين كنختنوهم، والأطفال اللي كيشكلوا بعض المشاكل اللي عندهم تشوه في الخلقة ديال الجهاز التناسلي ديالهم لي بوسبادياس كيكون عندهم واحد الثقب من التحت كيتبولوا منه، هذوك تيستوجبوا باش يقوموا بعمليه جراحيه في المستشفيات. بالنسبه للاطفال اللي تيكون عندهم الجهاز التناسلي صغير بزاف كنوخروهم حتى السنه المقبله باش يمكن ليه يختن وما تيكون عنده حتى شي مشاكل. بالنسبه لهذه العمليه اليوم غادي يكون فيها 87 طفل بشراكه مع جمعيات المجتمع المدني في جماعه الشراط. وبالنسبه للعمليه غتكون ان شاء الله بسلام، ودزنا منها جوج ديال الاطفال ومازال نزيدوا الاطفال الاخرين ان شاء الله. واللي لاحظنا ان النظام يعني نظام جيد وان التكافل يعني موجود بالنسبه لهذه العمليه هذه،
وتآزر. وكذلك الاطفال اللي شفناهم المستوى الاجتماعي ديالهم باين بانهم اطفال اللي هما من المستويات اللي كيحتاجوا للختان في هذه الحملات الطبيه اللي كتكون جماعيه. وبالنسبه للامهات النصيحه اللي كنعطيهم هو بعد الختان خصها تهتم بالطفل ديالها وتحضيه وتراقبه اثناء العلاج، ولا عندها اي مشكل كتصل بالجمعيه اللي كانت مكلفه، والجمعيه كتصل بالطبيب، ولا اي مشكل كيكون عنده الحل. بالنسبه للعمليه اللي كنقوموا بها قمنا من 2003 الى حد الان، يعني بشراكه مع جمعيات المجتمع المدني مختلفه. وصلنا واحد العدد ما يقرب عن 93,000 طفل في هذه السنه هذه. يعني قبل من هذه السنه، في السنه ديال 2018، وهذه السنه وصلنا ل 2800 طفل اللي وصلنا الان، مازال ما سالت السنه ديال 2019. يعني في نهايه السنه 2019 غتكون عندنا 96,000 طفل باذن الله. دكتور مصباحي نرجس، طبيبة رئيسية ديال سونتر سانتي الشراط. On a profité de cette occasion pour donner et distribuer des médicaments pour tous nos patients, surtout les patients de notre région Ouad Charat. On touche des gens qui d'habitude ne viennent pas spontanément chez le médecin et au centre de santé. Donc on profite de voir ces gens-là et en même temps ça nous permet de diagnostiquer des fois des maladies chroniques, des hypertendus. On a aussi une analyse qu'on fait dépistage de l'hépatite B. Donc c'est une très bonne chose. من جهة أخرى استحسن كل المستفيدين والمستفيدات من خدمات هذه القافلة التنظيم الجيد والمحكم لكل مراحل هذه القافلة، وهو الشيء الذي خلف صدى طيب وسط الساكنة التي انتظرت هذه الحملة كثيرا لتستفيد أيضا من النصائح والاستشارات المهمة التي قدمها الطاقم الطبي. هذا كنتواجدوا في التراب ديال جماعة الشراط. يعني هذه البادرة الطيبة اللي قاموا بها رفقة عدة جمعيات فاعلين جمعويين ديال هذا الإقليم هذا، وجمعيات خارجية جات باش تشارك هذه الفرحة ديال هاد الوليدات هادو، لأن أجمل شيء وهما تفرح هاد الوليدات ديال طيور الجنة. فهو اليوم حفل إعذار أكثر من 70 وليد اللي استفد من هذه البادرة هذه بالكسيوة ديالهم بالتحاليل ديالهم، وكانت قافلة طبية متعددة الاختصاصات. فمشكورين الناس ديال هذه الجمعيات اللي قاموا بهذه البادرة الطيبة، وكنتمناو من العلي القدير يعني تكرر مثل هذه التظاهرات الاجتماعية الإنسانية، خصوصا في هذا الشهر المبارك السعيد شهر رمضان. لأن جميل ملي كتشوف البسمة مرسومة على الشفتين ديال هاد الوليدات الصغار. فيعني أصعب شيء هو ملي كتشوف مثلا الوليد كيتختن، لكن اليوم كنشوفوا كيضحك. علاش؟ لأن جاء وشاف هاد الأجواء الرائعة الجميلة، هاد اللمة العائلية، وحنا جينا ومعنا هاد الفنانين الجميلين اللي غيرفعوا على هاد الوليدات هادو من فريق سيكو، اللي كنتمناو إن شاء الله واحد الفرجة ممتعة مرة أخرى. شكرا لكل من بادر من قريب ومن بعيد في هذه القافلة الطبية متعددة الاختصاصات، ونتمناو من العلي القدير يعني الوليدات كاملين اللي حاضرين هنايا نتمناو لهم يعني يكونوا ناشطين وفرحانين، وعواشر مباركة ورمضان مبارك سعيد. Mónale a Punta Cana, mónale a Casablanca, mónale a Barcelona, mónale a je ne sais pas quel jour, mais les étoiles, mónale a toi et toi avec tes étoiles. Ne m'en veux pas, je ne suis qu'un homme qui jamais laisse des voiles. كيفاش كتمر هذه العملية؟ الحمد لله كتمر في ظروف مزيانه الحمد لله. الوليدات الحمد لله لحد هذه الساعه ما كاين حتى شي ايموراجي ولا شي حاجه، مي اون جينيرال تو سافا بيان تري بيان الحمد لله. لاحظنا ان العمليه كتمر بواحد السرعه كبيره، اشنو السر؟ لا كومبيتونس ديال لي ميدسان اللي كاين داخل والطاقم التقني اللي كاين بطبيعه الحال مع الناس اللي عاونوني تا هما يلاه عملهم الدار. المهم تيجي عندنا الوليد لهنا تنديروا ليه لي سوان، تيجلس تنديروا ليه الدواء بوماده وبيتادين،
وتيجلس عندي هنا في لي كونترول واحد المده شي شويه باش نشوف الا عنده شي ايموغاجي ولا شي حاجه نقلبوه. الا عنده ايموغاجي راه غيبقى باش نردو للطبيب ولا نحبس الدم هنا، ولا ما عنده حتى حاجه تيمشي للدار ديالو تنعطيه الورقه ديال الدواء وتيمشي بحال هكا. اليوم ما كانت حتى شي حاله؟ لا ما كاينه حتى شي حاجه، كلشي مزيان، كلشي جلس عندي هنا ومشى بحالته للدار. رمضان مبارك كريم، والله يدخل عليهم الصحه والعافيه وطول العمر ورزيق ليهم وصحيحه لهاد الناس كاملين وهاد الوليدات. Jusqu'à maintenant, la journée elle se déroule très bien. On a passé environ 120 personnes. Donc on a organisé une journée associative avec l'association Kautar. On va faire plusieurs postes, donc circoncision, tension, dépistage de l'hépatite C, glycémie, etc. Donc pour l'instant, on a pris en charge une centaine de personnes. Et pour l'instant, tout se passe bien. Il y a de l'animation. Les gens sont plutôt contents. Donc, ici, on a une salle de consultation avec des médecins et des internes aussi. Il y a des examens gynécologiques qui se font ici. Ils vont recevoir aussi des médicaments. Donc on a une pharmacie qui est là-bas. Donc on prescrit certains médicaments et ils vont récupérer leurs médicaments au niveau de la pharmacie. Et puis jusqu'à maintenant, tout se passe bien pour l'instant. Et puis voilà. Ramadan Mubarak Saïd. بصحة وسلامة إن شاء الله وما تمنيتو. البادرة طيبة، يعني بالنسبة طيبة مزيان. يعني جبتي هاد الوليد اليوم؟ جينا هاد الوليد باش اليوم نختموه. هذا الشيء، هذه بادرة طيبة. تنشكروا بزاف هاد الجمعية اللي قامت بهاد المبادرة. رمضان كريم وعواشر مبروكة. الحمد لله مزيان، الله يعطيهم الصحة، الله يجازيهم بخير. مزيان داك الشيء منظم، التنظيم ممتاز. نو الحمد لله، اللهم لك الحمد. مزيان والعملية دازت مزيان. كما كتشاهدوا معنا انا وكنشكروا بعدا تيلي بريس على التغطيه هذه، والصحفي ديالنا السي بوشعيب العمراني. كما تشاهدوا هذه القافله الطبيه دازت يعني مزيانه، كان استقبال مزيان في الختان وكان في الطب العام. كيفاش كتشوفوا انتم هذه العمليه بالنسبه للساكنه ديال الشرات؟ الساكنه بالنسبه للساكنه يعني كتعطش لهذه القافله الطبيه اللي يعني كاين واحد المركز صحي اللي هو صغير هنايا، يعني ما كيلقاوش حتى الاختصاصات، ما كاينش. هذه القافله الطبيه اللي نظمتها جمعيه اليد الطيبه وجمعيه بسم للتنميه الاجتماعيه بشراكه مع الجماعه، كانوا في اختصاص ديال الاطباء والفريميين اللي جاوا من مدينه الرباط، يعني من سلا ومن الرباط. رمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحه والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله.